ازيكم يا حلوين، عاملين ايه؟ معاكم ميرا المجدي من مطبخ ميرا. هنعمل مع بعض النهارده امريكان كوكيز بالكاكاو. مقادير طبعا هسيبها لكم في صندوق الوصف باذن الله، بالجرام وبالكوبايه. وهنبدا نشتغل مع بعض. دي المقادير معايا. اول حاجه هضرب الزبده كويس مع السكر. الوصفه بسكر بني يفضل. لو مفيش هتحطي سكر ابيض، بس يعني طعمه احلى وهو الاصلي يعني بالسكر البني. تمام. بعد كده هضرب الزبده كويس وبعد كده انزل عليها السكر. انا ما كانش عندي سكر بني يكمل الكميه اللي انا محتاجاها يعني، فعملت ده وده. تمام. بعد كده نزلت بقى صفار البيض وبعد كده البيض، فانيليا. سامحوني على صوتي، انا اسفه. وبرضو ضربت كويس جدا. يعني انا مش عايزه السكر يدوب قوي، بس عايزاه يختلط كويس لان انا عايزه القرشه اللي فيه دي، فبالتالي يعني ما تتكيش على السكر قوي، بس اضربيه برضو كويس. حتى احنا مستخدمين سكر بودره مع السكر الحبيبات يعني، علشان يدي الطعم الكويس وفي نفس الوقت ما يبقاش دايب خالص يعني. بعد كده بقى هندخل، وقفت بقى المضرب خلاص، وبعد كده هندخل الدقيق عليه كويس والكاكاو. بعد كده هقلب المعلقة وهلم العجينة كويس بايدي. بعد كده تدخل التلاجة على الاقل نص ساعة. بعد كده بطلع بقى من التلاجة اشكلها كور المقاس اللي انا حباه طبعا، من 15 جرام ل25 جرام، ده المقاس المناسب. بعد ما بشكلها كويس جدا واروح حاطه نص كميه الشوكولات شيبس اللي معايا. طبعا في شوكولات شيبس ابيض بس انا ما كانش متاح عندي فحطيت دارك. وبعد كده يدخل الفرن بقى، بيبقى شغال على درجه حراره 180، بيدخل على 12 دقيقه بالظبط ويروح طالع. سيبيه مسافات كويس جدا في الصواني وانتي بتحطيه عشان خاطر هيلزق منك لان هو بيفرش شويه. اسفه. فسيبي مكان كويس جدا في الصواني عشان ما يكعبلكيش يعني. تمام. ده شكله بعد ما طلع. بسيبه هو بيطلع طري من الفرن. لما بيتساب في درجة حرارة الجو بينشف وبيبقى من جوه طري. تمام. واتمنى تجربوا الوصفة وهستنى تطبيقاتكم باذن الله. وما تنسونيش في السبسكرايب واللايك على الفيديو، وقوليلي في الكومنتات لو في حاجات معينة عايزينها. قولولي وننفذها مع بعض. اشوفكم على خير بكرة في فيديو جديد باذن الله. مع السلامة.